الحمد لله على سلامتك يا عبد الله، والف مبروك رجوع ولدك. انا والله لولا تعب الست ماشيه ما كنتش سبتك دقيقه. كتر خيرك يا معلم سار. بعدين خلاص مهران ده يفكر 100 مره قبل ما يعمل اي حاجه. تهيألك يا عبد الله احنا في شغلتنا دي ما تامنش لعدوك، تخليه قدام عينيك ما تسيبوش. ما تخافش عليا انا مركز له وصاحي له قوي. طيب انا في موضوع كنت عايز اتكلم فيه مع الست غاليه، بس كويس انك موجود عشان تحضر الكلام. خير يا باشا؟ الست مشياء قالت لي انها فتحت لك موضوع الجواز، قالت لي انك موافق. انا مش فاهم حاجه. جواز مين مين مين؟ انا مش فاهم. جوازي للست غاليه. قلت ايه يا ست غاليه؟ انا ما اقدرش اكسر كلمه للست مشياء، بس انا عايز اقول لك حاجه. اتفضل. انا مهري غالي. حقك. عايزه مهرك يكون كام؟ مهري مش فلوس. امال؟ مهري راس مهران الشين. غالية، انت فاهمه اللي انت بتقوليه وعايل الكلام؟ انا عارفه انه صعب وصعب قوي، بس مش قادره انسى اللي عمله في مهران، وهي الفرصه جاتني عشان اكسره زي ما كسرني وذلني. شوفي يا غالية، انت طالبة راس مهران الشيمي، مهران مش هيقع بالسهولة اللي انت فاكراها. بس انا عارفة اني بطلبها من راجل قدها، وعلى قولة الست مشيئة المعلم صقر يسد في اصعب من كده. غالية انت، انا اللي عندي قلته يا عبد الله، الكلام الكتير ما منوش فايدة. انت مهرك غالي يا غالي، والغالي يرخص لك. يعني ايه؟ يعني ايه؟ يعني انا موافقة. انا موافق. في موضوع كده كنت عايزة اكلمك فيه، بس مش عارفة اقول ايه. قولي. انا قد قلبي. سلامة قلبك يا ست مشيئة. عايزة أقول لك يعني اشمعنى غالية بنتي؟ المعلم صقر تتمناه أي بنت بنوت. اشمعنى اخترته بنتي غالية بالذات؟ هو بقى ده اللي قلقك؟ آه. عارفة يا عيشة، المعلم صقر مش بس جوزي وحبيبي، ده راجلي أبويا وأخويا وسندي وستري. ده بقول لك الخاتم ده أول هدية جابها لي، كاتب لي عليها ستر. الله ربنا يستره. سترني، عمره ما قل مني ولا حسسني إن أنا أرض بور. وأنا مش أنانية، اللي فيا ده بينهش في عضمي. أبقى لو سبت له عيل ولا حتى هقعد أونسه. بناتك طول العمر صعب عليا على فكرة إن أنا أشوفه بيتجوز واحدة تانية، بس يمكن ربك أراد إن أنا أقابل بنتك غالية علشان الموضوع ده يحصل. بنتك على فكرة جميلة في رقبتي، أنا عارفة إنها بنت أصول وهتصونه. يمكن ربنا جعلها يا حبيبتي تبقى عوض لي. ترسوه كده هو، يرزقهم ربنا بالذرية الصالحة، وهو كمان يا حبيبتي يهنيها ويسترها ويعوضها عن الأيام السوداء اللي شافتها. فهماني يا ست عايشة؟ فهماك يا بشير.